السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما وليداتكم ومعز عليكم يا ربي. اليوم فيديو جديد غادي نشارك معكم واحد الكوتي اللي ديت عند شي ناس في العائله. فتحات واحد خالتي زينه، كنقول لها على سلامتك. الله يشافيها. المهم درت واحد جوج كيكات، كيكه ديال الشكلاط وواحد البسبوسه والملوي. المهم انا غنشارك معكم داكشي اللي درت. اول حاجه اخواتي بديت بها هي الكيكه اللي غادي ندير بلا بيض، كتجي غزاله، فيها جوج كيسان ديال الدقيق وكاس ديال السنيده ونص كاس ديال الزيت وواحد الياغورت ديال الفاني وجوج خمارات وكاس ديال الكاكاو وكاس ديال الشكلاط اللي غبره اللي كنديروا مع الحليب. المهم كاس صغير اولا نص كاس ديال العنبه. اول حاجه كنبدا بها كندير قبيصه ديال الملحه وكندير جوج كيسان ديال الدقيق اللي بطبيعه الحال مغربلاهم ومعلقه كبيره ديال الكاكاو حتى هي اللي مغربله وكاس صغير ما عامرش ديال انا الصراحه درت هنا كاوبيل، هذاك ما بقاش عندي داك ديال الحك ديال الحليب ديال الدراري، درت مهم كاوبيل صافي. واحد الساشي ديال الفاني وكاس ديال السكر سنيده. صافي غادي ندير حتى الخمارات، غادي جوج خمارات وغادي نخلط كلشي النواشف كاملين بعضياتهم. عاد غادي نزيد السوائل. قلت لكم اخواتي جوج كيسان ديال الدقيق الابيض وكاس ديال السنيده وكاس صغير ديال اولا نص كاس ديال الشكلاط يعني غبره ومعلقه كبيره ديال الكاكاو المر وجوج خمارات وواحد الفاني. صافي خلطهم هكا بالطراب اليدوي هكا مزيان. عاد غادي نزيد السوائل، غادي نزيد نص كاس ديال الزيت وكاس ديال الياغورت ديال الفاني وغادي ندير تقريبا كاس وكاس لاروب ديال الماء. مهم نتوما على حسب الدقيق، نتوما تبقاو ديروا كاس الاول ديال الماء ومن بعد تبقاو تزيدوا حتى تشوفوا القوام اللي بغيتو في الكيك. المهم راكم عارفين الكيك كي خصو يكون، ما خصوش يكون جاري بزاف. هنايا زدت الكاس الاول وغادي نخلط مزيان ومن بعد غادي عاد نزيد، ما نديروش الماء في دقه واحده يعني جوج كيسان ولا هذا، تندخلوا شويه بشويه الماء. وما كاينش في هاد الكيكه البيض وكتجي معلكه وكتجي غزاله هكا، تندير لها الشكلاط غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم و... والناس العائله اللي ديتها لهم راه عجباتهم بزاف وفي المذاق. ومهم وكنتمنى تعجبكم حتى نتوما ان شاء الله وتجربوها لوليداتكم. صافي زدت هنايا الماء، المهم هزات ليا الماء كاس وكاس لاروب، ما كاملش جوج كيسان. المهم على حسب النوعيه ديال الدقيق وهذا، المهم نتوما كما قلت لكم راكم عارفين. بقاو تزيدوا الماء غير بشويه بشويه حتى تحصلوا على القوام اللي بغيتو. صافي وكنت موجده المول اللي داير وكيتحل. المهم اي مول عندكم ديروها فيه. ودهنته بالزبده ودرت ليه الدقيق. صافي وغادي نديرها فيه وغادي نديرها في الفران. الفران اللي صراحه بارد. ديما الكيك ديالي كما كنقول لكم دائما حتى كنديرو عاد كنشعل الفران، واللي بغى يسخنو كان عنده الفران ديال الغاز يسخنو واحد شويه عادي يدير الكيك. ودرجه الحراره تندير انا غير 175 هو فاش كنطيب الكيك، وكنشعل ليه من الفوق ومن التحت وكيطيب في دقه واحده. صافي هنايا دابا درتها غادي طيب. وغندوزو دابا للبسبوسه. البسبوسه اللي كتجيب النكهه ديال الحامض كتجي غزاله. عندي جوج كيسان ديال السميده وعندي كاس ما عامرش ديال السكر سنيده وكاس ديال الكوك ونص كاس ديال الزيت. هنا عندي نص كاس ديال عصير الحامض وغادي نزيد عليه الماء باش يولي كاس، لحقاش الا درت كاس ديال الحامض غادي تجي الكيكه بطبيعه الحال غادي تجي يعني مجهد فيها بزاف لوغو ديال الحامض. ودوك جوج حامضات اللي عصرت حكيتهم وغنحتاج القشره ديالهم. هنايا عندي جوج خمارات وفاني وعندي جوج بيضات وعندي كاس ديال الياغورت ديال الفاني. اول حاجه غنبدا بها غادي ندير كاس ديال السكر سنيده وغادي نزيد عليه جوج كيسان ديال الماء وشرائح من الحامض وغادي نديرو باش يبرد ليا السيرو، باش الا خرجت البسبوسه ديالي تلقى السيرو برد وغادي نسقيها ان شاء الله.
هنايا بديت درت هنايا قبصه ديال الملحه، غادي ندير جوج بيضات اللي بحراره المطبخ، وغادي ندير كاس ما عامرش بزاف ديال السكر لحقاش السيرو حتى هو غادي يكون حلو. المهم انا درت كاس لاروب، ممكن ديروا نتوما غير نص كاس اولا كاس، مهم على حسب نتوما كي كتبغيو البسبوسه. كاين اللي ما كيبغيهاش تكون حلوه بزاف. ونص كاس ديال الزيت. كتشوفوا اخواتي نص كاس ديال الزيت هو اللي درت في الكيكه ديال الشكلاط، ونص كاس تاني هنايا، يعني ما تحتاجوش ديروا كاس عامر. صافي. وكاس ديال الحامض اللي قلت لكم زدت عليه الماء، ممكن تعوضوه بكاس ديال الليمون، ممكن تعوضوه بكاس ديال الحليب، المهم اللي بغيتو. انا درت النكهه ديال الحامض. صافي. ودرت واحد الياغورت حتى هو ديال الفاني. صافي. وغادي نخلط مزيان، وغادي نزيد القشره ديال الحامض، وزدت الفاني، قلت لكم ساشيت الفاني وجوج خمارات وقشره ديال الحامض، وجوج كيسان ديال السميده ديال الحلوى ديك الرقيقه اللي مصفياهم، وكاس ديال الكوك. المهم كندير شويه بشويه، درت الكاس الاول غادي ندير الكاس الثاني، عاد غادي ندير الكوك. كتجي هاد البسبوسه حتى هي غادي ندير ليها شرائح هكا ديال التفاح، كتجي لذيذه بزاف وكتجي زوينه، كنتمنى حتى هي تجربوها. وجوج خمارات ديال الحلوى. صافي. وغادي نخلطهم مزيان، وغتشوفوا غادي يتفاعل ليا داك الخميره مع الحامض، وغادي يضاعف الحجم ديال هذا الخليط لحقاش كما قلت لكم تفاعل الحامض مع الخمارات. صافي. وكنكون موجده المول. من الاحسن هاد البسبوسه ديروها في مول داير باش كيجي داك الزواق ديال التفاح تيجي هكا داير وكيجي بمنظر زوين. انا درتو في مول هكا مربع، ولكن حتى هي جات مزيانه، راكم شفتوها في البدايه ديال الفيديو في التصاور. صافي. درت ليه الزبده ورشيته بالسميده. صافي. وغادي نخليها واحد شويه، حقاش الا جيت ندير فوقها شرائح ديال التفاح غادي ينزل ليا، غادي غير نخليها واحد شويه تشرب. صافي. بين ما نقطع التفاح قطعته هكا شرائح، ممكن تخليوه هكا يكون زعما يكون بالقشره ديالو، تيجي ديك الحموريه في التفاح هكا كتجي زوينه. هنايا داك السيرو ديالي درت عليه الشكلاطه هكا باش يذوب. غادي نحتاجو نديرو في الكيكه ديال اللي درت في الفران. صافي. من بعد ما شربات ليا شويه داك الخليط ديال البسبوسه، صافي غادي نستف التفاح بهذه الطريقه هذه، وغادي نخلي الوسط. المهم نتوما داك الوسط ممكن ديروا فيه اللوز افيلي، وغادي تدخلوه وغادي يتحمر معاه تيجي زوين. انا هي ما كانش عندي، خليتها هكا. من بعد غادي ندير ليها غير الكوك. صافي. هنايا من بعد ما داب ليا الشكلاط وغادي ندخل البسبوسه ديالي. وصافي. بين ما بردات الكيكه شوفوا كي كتجي خفيفه بلا ما كتسقى بلا حتى شي حاجه. صافي. غادي نشد واحد داني ديال الشكلاط، غادي نخلطو مع داك الشكلاط اللي ذوبت. صافي. وغادي نسرحها هكا فوقو بلا ما كتسقى بلا والو، كتجي معلكه. الصراحه الاخت اللي ديتها عندها كنسلم عليها من هنايا، عجباتها بزاف، لا هي ولا وليداتها، تنقول لهم بالصحه والراحه. المهم كنتمنى تجربوها حتى نتوما وغادي تعجبكم، وسهله زعما ما فيهاش مقادير بزاف، ودغيا كتوجد يعني بلا بيض وغير بنص كاس ديال الزيت، كتجي زوينه. صافي. هنا عندي شويه ديال الفيرميسيل ديال الشكلاط، ممكن ديروا لها نتوما اي تزيين، تيجي فيها حتى داك الحبيبات اللي كيكونوا في البيض والمارو والكحل تيجيو زوينين. راكم عرفتوا هذوك اللي كيكونوا هكا مكركبين كنزينوا بهم الكيك. فايته دايراهم فيها غير ما بقاوش ليا. صافي. غادي دابا نديرها في الثلاجه، وغادي ندوز الملوي اللي عجنته هو الاول وخليته ارتاح مزيان مزيان. غادي المهم فايته مشاركه معكم الملوي، ماشي مره ماشي جوج، غير هذه الطريقه اللي درت تاني اليوم حتى هي كتجي فيه زوينه. كما كتشوفوا درتهم هكا مخالفين على الطريقه. المهم هنايا غندوز بعدا
عاد نكمل لكم طريقه الملوي. هنايا البسبوسه صافي وجدات وسيرو عندي برد، من بعد ما دفا شويه درتو في الثلاجه، وبسبوسه سخونه كما كتشوفوا تحمرات. صافي غادي نسقيها مزيان مزيان وغادي نخليها حتى تبرد. عاد غادي ندير ليها داك المربى ديال المشماش، وغادي ندير ليها الكوك في الوسط. كما قلت لكم الا كنتو درتو اللوز ايفيلي راه كيتحمر كيجي زوين. صافي تما موجده الزبده وداكشي باش غادي نخدم. من بعد ما ارتاح ليا هكا الملوي ديالي، هانتوما كتشوفوا طريقه غادي نديرها معكم. داكشي علاش صورت لكم، بغيت غير نوريكم هاد الطريقه مختلفه على الطريقه باش كنخدم الملوي. هنايا كنسرحو مزيان حتى تيبان ليا سطح العمل، وخصو يكون العجينه ديالكم غير تكون مرتاحه مزيان وغادي تجيكم ساهله في الخدمه. صافي غادي نديرو هكا على شكل مسمن عادي. غادي تنرش في الاول بالزيت، وخليت الزبده هكاك خليتها غير بحراره المطبخ، يعني ما ذوبتهاش. كل ما تورق مزيان هكا كيجي مزيان، رشيت هكا شويه ديال الزيت. ودابا غادي ندير الزبده وكنرش. هاد المره ما كنرش بزاف. الا كانت عندكم البودره ديال اللوز كتجي خطيره في هاد الملوي، كيجي فن واحد المذاق وكيجي مورق كلشي. انا ما عنديش ودرت السميده، ولكن السميده هانتوما كتشوفوا كنرش غير رشات خفافين صافي. وكنبقى نلوي بحال مسمن عادي. المهم اخواتي يدوز الاذان ونرجع معكم ان شاء الله. صافي اخواتي كما كتشوفوا كنجمعهم هكا بهذه الطريقه صافي، وكنخليهم يرتاحوا. صافي كنبقى تندير لهم نفس الطريقه حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي. كل ما تورق مزيان كيجي محلول وكيجي زوين. فاش كنبقى نلوي ما كنبقاش نزير، هانتوما كتشوفوا كيبقى مرخوف صافي. وكنخشي دوك الجناب هكا في دوك الجنيبات وكنجمع. شوفوا كيفاش كيتنفخ وتيدير دوك البويقات مع، يعني خدا راحته مزيان. في هنايا دزت باش باقي ما كملتش الملوي ديالي، ودزت باش ندير ليا البسبوسه باش تبرد. من بعد ما دفات شويه جبت غير مربى ديال المشماش، هو اللي باش دهنتها هكا باش تعطي ديك اللمعه، اولا ديروا الناباج صافي. باش حتى الكوك يلصق ليا فيها هكا كما كتشوفوا. انا درت الكوك وكاين فايته دايرها باللوز ايفيلي، تيجي هكا محمر في الوسط في الوسط وكيجي زوين. صافي هذه هي البسبوسه. دابا غادي نكمل هاد الملوي اللي بقى ليا. صافي من بعد ما كملتو اخواتي انا دزت كنطيبو. هانتوما كتشوفوا كيجي محمر. فاش نسرحوا الملويه ديالنا ما كنسرحوهاش وهي رقيقه، وما كنسرحوش الوسط ديالها بزاف. المهم كنبقاو نقرصوها غير بشويه. المهم اخواتي بالنسبه للمبتدئات ما نتوما ما شاء الله راه كتعرفوا تبارك الله. صافي فاش كنديروها واحد شويه كنقلبوها صافي، وكنبقاو نقلبوا. ضروري الملوي تبقاو مقابلينه باش كيتحمر مزيان. كتبقاو تقلبوا وتقلبوه هو كيتنفخ، راه تيتنفخ تبارك الله. دابا غير مع بديت معاكم هادو الاولين يعني شويه ما تنفخوش بزاف، ولكن هادوك اللي ارتاحوا هانتوما شوفوا كي كيتنفخ. ولكن دوك الاخرين ما شاء الله كنديرهم وكيتنفخوا مزيان باش كيجي هكا محلول من الداخل. وشوفوا كي كيجي اللون ديالو كيجي مذهب وتيجي غزال. انا غادي نحل معكم وحده هنايا، هذه اللي يلا حيت. صافي كنبقاو نضربوها نسوسوها هكا شويه باش كتحل. هانتوما شوفوا تبارك الله راهي مع سخون. شوفوا كي يجي
تيجي محلول. وصافي اخواتي، هذا هو الكوتي اللي ديت عند الناس، وكنقول لخالتي زينه الله يشافيها ويعافيها يا ربي. هادشي قليل في حقهم، وكما كتشوفوا يعني عارفه غادي نديهم غير بحال داري هذيك. داكشي علاش قطعت الكيكه، يعني ماشي مشكل، قطعتها باش نوريكم كي كتجي غزاله. البسبوسه حتى هي كتجي معلكه وكتجي فنه، تنتمنى تجربوها. انا تيعجبوني البسبوسات بزاف، حسن من الكيكات ديال الدقيق. الاغلبيه كندير البسبوسه، والملوي حتى هو تيجي غزال وكيجي مورق، وبصحه والراحه.